السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندي هذه البطارية، بطارية هيتاشي، مفك براغي. ها هي البطارية التي قمت بإزالتها منه، 5 بطاريات. قمت بوضع بطاريات أخرى جديدة ولحمت الأسلاك في مكانها كما كانت. وضعت هذا اللصاق هنا للحماية لكي لا يحدث أي تماس. الآن سأقوم بلصق هذه الحساسات، هي مقاومات حرارية. هي واحدة هنا، واحدة بيضاء، ثانية هنا. سوف أستعمل شيء من البلاستيك لأن هذه الأشياء. هي الثالثة، كلها مقاومات حرارية تتحسس حرارة البطارية. إذن الغراء الآن جاهز. هو الآن سأقوم بسكب القليل فوقها لكي أثبتها. إذن نضع الغراء هكذا للتثبيت فقط. هذه هنا أيضا. سأقوم بالضغط هكذا حتى يلتصق كل هذه الأشياء. إذن ها هي الآن التصقت، تم الالتصاق بشكل جيد. والآن سآتي بمفك البراغي لكي أجرب. إذن هذا هو مفك البراغي هيتاشي. سنقوم بتركيب الرأس هنا هكذا، ونقوم بالتجريب. إذن ها هو يعمل. إذن هو جيد. الآن سنقوم بغلقه. إذن إخواني سنقوم بالتجميع الآن هكذا. نعيد البراغي.
هو الآن محكم الإغلاق. جيد كما تشاهدون. الآن سنقوم بتجريب. ها هو، بسم الله. هو قوي. إذن هنا شغال فيه 100%. الآن سنجربه في الشاحن. هنا واحد آخر مشابه له، إن شاء الله سأغير له أيضا البطاريات، فهو أيضا بطاريته ميتة. إذن سأضع القابس أولا. ها هو القابس. هنا لدينا لمبة حمراء هنا. هذا هو الذي أصلحناه. بسم الله. إذن البطارية تشحن لأن المروحة شغالة، فالمروحة لا تشتغل إلا أثناء الشحن. لا أدري إن كنتم تسمعون صوت المروحة. إذن إخواني، إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم، وأراكم في فيديو آخر إن شاء الله.